في هذا الفيديو غنوريكم ابسط طريقه لالتقاط قنوات TNT الارضية، بلا صحن بلا antenne وبلا ما تطلع حتى للسطح. غتستعمل سلك واحد غتخرجو من منفذ l'antenne اللي كاين في التلفازه وتخرجو من النافذه. وكيف ما غادي تشوفوا في الفيديو من بعد البحث غادي تشوفوا النتيجة كيفاش دايرة. غتحتاجوا خيط عادي ديال l'antenne والراس كيف ما كتشوفوا، وتركبوه في المنفذ ديال التلفازه. ديروا بحث في التلفازه، دخلوا القناة في بلاصة ال recherche قناة كيف ما كتشوفوا. للعلم هذه التلفازه من نوع Vision، تأكيد ذاتي. وها انتم كتشوفوا البحث. باش ما نطولش عليكم، من بعد ما يكتمل البحث كيف ما كتشوفوا وها النتيجة امامكم. وللتأكيد ها انتم كتشوفوا TNT، وغادي تشوفوا 2M TNT الارضية. هادو القنوات الارضية 7 كيف ما كتشوفوا، ها انتم الرياضية بالنسبة للناس اللي باغيين يتفرجوا في المقابلات مصر ونيجيريا. وغدا ان شاء الله منتخبنا المغربي الله يوفقه والمنتخب السنغالي. فها انتم كيف ما كتشوفوا 2M الارضية TNT ها هو قدامكم مباشرة. ودابا الاخوان ديالي غادي ندوزو للمرحلة الثانية واللي هي نخرجوا l'antenne باش نوريكم كيفاش كتفصلوا ديك الشبكة ديال السلك اللي كاين. ها كيف ما كنشوف قدامكم، ها انتم كيفاش كندير. السلك كيبقى بوحدو النحاسي والشبكة بوحدها، وكتديروا لهم واحد سكوتش ديال الضوء باش ما يكونش la masse. كتخرجوا غير من الشرجم، يعني عادي ما غتحتاجوا لا l'antenne لا الطبسيل لا ال fourchette لا حتى شي حاجة من داك الشيء اللي كاع اللي كتشوفوا في الفيديوهات. مع احترامي لجميع الناس اللي كيبدعوا في هذا الشيء وكيكتشفوا، تحية للجميع. خيط واحد هو كيف ما كتشوفوا النتيجة ها هي قدامكم. والى عجبك الشرح دير like واشترك في القناة وخلي تعليق واش خدمت معاك ولا لا.